السلام عليكم خواتاتي، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا ديما على خير وتكونوا بخير وعلى خير. اليوم فيديو جديدة غادي نشارك معكم هكا هاد الروتين ديال اليوم، هاد النهار هذا شنو غادي ندير فيه. غادي نشارك معكم يعني غير هاد الصباح هذا. اول حاجة كيف ما شفتوا بعد ما فطرت دزت مباشرة هكا باش غادي نوجد هكا الغدا. كيف ما شفتوا دابا غادي نبدا بالخبز هو الاول، غنديرو هكا في العجانه باش غادي يتعجن. صافي كيف ما شفتوا درت هكا الدقيق يعني القمح ديال الدار، وكندير معاه هكا شوية ديال ال force وشوية ديال الفينو وصافي، وراكم عارفين مليحة والخميره وشوية ديال السكر سنيده. صافي غادي نخلي هاد يعني العجينة ديالي تعجن ليا في العجانه ونخليها تخمر. بالنسبة للخبز ما غنطيبوش في الدار، غادي نصيفطو هكا الفران ديال الزنقة حيت هو حدايا، وصراحة راكم عارفين يعني الخبز ديال الدار كيجي زوين، ديال الزنقة يعني كيطيب في الزنقة كيجي هكا زوين. وصافي المهم البنات خليكم معايا اللي درتها هاد الصباح هذا غادي نشاركها معكم، ومرحبا بكم وخليكم معايا وما تمشيو فين. رجعت معكم انا خواتاتي باش غادي نوجد معكم واحد السلطة اللي غادي نرافقها مع هاد الغديوه ديال اليوم. خديت هكا كيف ما شفتوا خيزو غادي نقية ونديرو هكا مربعات وغنسلقو، وبطاطا حتى هيايا غادي نقيها ونديرها مربعات ونديرها تسلق. والخيار كذلك غادي حتى هو نديرو في هاد السلطة. الروز اللي déjà راني دايرة كيتسلق هو والباربه. المهم يعني هكا يعني شليضه فيها هكا شوية ديال الخضر. وغادي نوجد معكم هنا البنات واحد الزعلوك اللي كيجي ساهل. كيف ما شفتوا خديت هكا 3 ديال الدنجالات اللي ما نقيتهمش، يعني ما حيدتش ليهم الجلدة كاملة، غدرتهم هكا يعني غادي نقطعهم على الشكل هذا كيف ما كتشوفوا. من بعد غادي نضيف لهم واحد المطيشه اللي كذلك حتى هي غادي نقطعها، وغادي نضيف لهم التوابل كاملة راكم عارفين. ومن بعد غادي نضيف لهم فلفله اللي كنكون هكا يعني مقطعه déjà دايرها في المجمد. وغادي نشارك معكم اليوم البنات واحد الطريقة غزاله غزاله هكا بالسردين. كيف ما شفتوا خديت هكا السردين، نقيته نشفته خليته تينشف مزيان. غادي ناخذ واحد الطبيصل غادي نضيف ليه الدقيق الابيض، غنضيف ليه شوية ديال الملحة، شوية ديال الفلفل الاسود، وشوية ديال الكمون، وغادي نخلط جميع العناصر وغنبقى نهز هكا الحوت ديالي ونفندو في هاد الخليط هذا ونوضعوه هكا يتقلى. راكم عارفين يعني الزيت هكا تكون سخونة. البنات هاد الطريقة جربوها ديال السردين، كتجي غزاله غزاله وكيجي بنين. وكانت اخواتاتي هذه la vidéo ديال اليوم، كنتمنى انها تنال اعجابكم وانكم تجربوا الطريقة ديال السردين، كتجي الصراحة غزاله وكيجي بنين. بالنسبة للناس اللي اول مرة كيشوفوني كنقول لك اختي ما تنسيش انك تابوني عندي في la chaîne، ضغطي على الزر الاحمر s'abonner او اشتراك، وما تنسيش انك تفعلي هذاك الجرس الصغيور اللي حدا زر الاشتراك باش تبقاي دائما تواصلي بجديدي. يلا نخليكم دابا، بسلام عليكم.